بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله. قبل ما نبدا هذا الفيديو هذا، نقول لكم رمضان كريم، عواشركم بركة، الله يدخلوا علينا وعليكم الصحة والهنا لجميع المسلمين والمسلمات. و اللي بغيت نقول الله يجازيكم بخير على الدعم ديالكم، على التعاليق ديالكم، التعاليق ديالكم والميساجات اللي كنتو كتصيفطوا لي وداكشي، راه تقريبا جاوبت لكل شيء وكنشكركم بزاف. زعما والله الا بكيت، والله الا بكيت على الميساجات ديالكم، كلشي بكيت عليه. شكرا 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 شكرا. بالله هو كنحس براسي بالله هو راه هادشي اللي وقع لي، حسيت بكم حتى نتوما، بالله هو حسيتو بهاد الظلم هذا باش مظلوم. واللي بغيت نقول في هذا الشيء هذا بالله هو، شوف هانتوما كتشوفوا في ديك التصويره اللي مورايا، بالله هو شوف هاد الشجر عنده اكثر من 40 عام، و هذا الشجر ديال الزيتون فيه البير، فيه الشريج، فيه الارض خدمتها عمرتها كاع بالزيتون. وقانون الاستاذ ما عرفت داكشي باش انا داير داك الفيديو، بغيت نعرف شنو هو اللي جعل باش يحكم. عقاش ولد عمي حط الدعوة ضدي انا على التعويضات، ديالاش تعويضات وعطاه الحق. انا كنقول هذا الحق هذا ماشي خارج الحق، هذا غير قانوني، هذا غير قانوني. الحق باش نعوض له انا داك. انا شوف انا خسرت فلوسي، شوف الشجر انا اكثر من 50 عام، جدي توفى في 1974، باه توفى في 1962، هو الوحيد وارث باه، خوتو توفى كاملين، هو الوحيد اللي وارث ديك الارض نتاع باه. وكيقول انا قدامي قالها في المحكمة بالله هو ما عندوش شي ارض، ما عنده والو. داكشي باش كان علاش انا داير ما غاديش كلشي موجود في الملف. داير المحكمة خرجت المفوض القضائي، خرج للدوار وسول الناس المسؤولين، الشيخ وسول المسؤولين تاع السلاليه، سولهم، راه كلشي في الملف. بالله هو هاد السيد هذا عنده كيستافد من الارض رقم 12، رقم 12 ديال باه المرحوم، ديال باه ديال عمي، من 62 حتى 2021 سلم الولاد خوه ذاك الارض نتاع باه، سلم. شكون اللي كيورث باه؟ واش ولاد، واش الاحفاد ولا ولدو؟ الا بقى هذاك المشكل ديالو، الا سلم له صافي يدبر مع راسو، فهمتي؟ راه هو انا الارض تسجلت على، تسجلت على سميتي في، ها هي تسجلت على سميتي في 1900، ها هي هنا الا كتبان 1991 تسجلت، واني قبل هذه فاش تسجلت 1900 الى يومنا، واني فوقاش كنت كنشتغل بهذا، كنستافد من هذه الارض هذه من الوفاة نتاع جدي الله يرحمه في 1974 فاش توفى. هادشي كامل هانتوما شفتو في ال titre فيه، انتم كتشوفوا فيه ال plan تاع كاع القسمات نتاع الدوار بالارقام كلشي، فهمتي؟ هذه رقم 11 ديالي انا، فهمتي؟ ها هي، ورقم 12 نتاع عمي، ها هي هنا رقم 12. وهو كيقول لهم، هو كيقول لهم ما عنديش، ما كنستافد حتى من شي حاجة. ويديروا، كاين قانون، كاين خارج المفوض القضائي خرج للدوار وسول المسؤولين وقالوا له بلي هو راه كيستافد من الارض تاع باه رقم 12. وعباد الله، شوف هاد اللي ما فهمتش انا، هادي ما فهمتش انا. ها باش كنقول انا بلا هو هذا الحكم هذا ضد القانون، ما بحال الا نايضه الفوضى هنايا. انا داك الشيء باش داير هذاك الفيديو، باش كنطلب من جلاله الملك، من السلطات، من يديروا تفتيش في هذا الشيء هذا، يديروا يقلبوا كيفاش هذا المنكر هذا. انا كنقول منكر هذا الشيء هذا، انا مظلوم في هذا الشيء هذا، انا مظلوم. علاش كلشي ها الشواهد عندي، هذه 12 شاهد، 12 شاهد، وعندي شهادة اداريه، عندي ما بغيتش نوريهم، كلشي موجود في الملف. اللي بغى يطلع عليه راه اللي عنده الحق باش يطلع عليه يمشي يطلع عليه، كلشي موجود في الملف. كلشي كيفاش القاضي السي البراق، الاستاذ البراق محمد عبدو يعطيه الحق باش يخرج الخبير، باش يخرج الخبير. بعدا كيخص الخبير، ما كيخص علاش يعطيه الحق الخبير؟ ياك سولني انا، سولو هو، انا سولني عطيتو التفاصيل كما كنقول لكم دابا. هادشي اللي كنقول لكم هو اللي قلت قدام القاضي في المحكمة، هادشي اللي كنقول لكم. وولد عمي قال لهم انا ما عنديش، وقال لهم بلي هو خدام في فرنسا. كيفاش انا خدام في فرنسا وما عنديش الحق؟ انا خدام في فرنسا وخدام بلادي، انا ما عندي لا ورث هنايا، ما عندي حتى شي حاجة رسمية هنايا، ما عنديش. عندي داكشي اللي عندي في بلادي، داكشي اللي عندي في بلادي، داكشي اللي ما عاد كانش كنخسرو في بلادي. كيفاش هذا القانون هذا؟ علاش انا ما عنديش الحق؟ علاش انا ماشي مغربي؟ انا مغربي حر. الله الوطن الملك، الله الوطن الملك، حسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الله ونعم الوكيل. شنو هذا المنكر هذا؟ انا كنقول منكر، مظلوم. علاش؟ انا وريت لكم غير هادشي اللي غير بغاش نوريكم زعما الاكثرية. هاد ال titre هذا هو المهم في هادشي هذا، ال titre هو المهم في ال titre هو القرار اليوم. كيفاش؟ لحقاش انا خدام في فرنسا، لا ما عنديش الحق. الاستاذ عطاهم الحق وغادي يخرج الخبير وغادي باش ينف. كيفاش غادي يخرج الخبير باش علاش يعطيهم هاد الفرصة هذه؟ علاش؟ واش كيخص القانون يطبق على الجميع. حتى انا الا طبق القانون يطبق عليا، الا درت شي حاجة خارج القانون نتعاقب عليها، نقولها ونعاودها نعاودها نعاودها نعاودها. ما قاريش، واني عارف بالله هو هذا الحق ديالي، الحق ديالي. كيفاش انا الارض خدمتها وعرقت عليها، حطيت فيها الفلوس ديالي، التماره ديالي، كاع على داكشي اللي كنجمع هنا في فرنسا كنحطهم في البلاد ديالي، كنمشي كنحطهم تما في البلاد ديالي. شنو علاش هذا المنكر هذا؟ علاش؟ وزيدون هو هاد ولد عمي هذا، فهمتي، راه ماشي جدي، راه ما خلاش غير هو ديال الاحفاد، راه خلاه 20 واحد، كل واحد راه مستقر بداك الشيء اللي عطاه الله. كاين اللي ديال باه فرقوه، اللي هما 3 ولا 4، كل واحد فرق داك الشيء. علاش هو الوحيد اللي بقى، خوتو ماتوا توفاو الله يرحمهم، الى رحمتهم الافعال ديالهم وكل شيء، فهمتي. راه كان فهمتي، لحقاش واحد اللي مزيان فيهم، فهمتي، نقولها ونعاودها. mais علاش؟ اش درت لكم؟ انا بغيت القانون يطبق. راه حنا في بلاد القانون، احنا في بلاد القانون، ماشي بلاد الفوضى ولا شي حاجه، فهمتي؟ نقولها ونعاودها، لحقاش الصحراء مغربية وتبقى مغربيه. علاش دابا الصحراء مغربية يجيو الناس اخرين يقول لك لا، ما يمكنش تسجلات على المغرب تبقى مغربية وحتى تتفنى الدنيا وتبقى مغربية. الله الوطن الملك. واحد يقول لك لا اييه، الناس القانون كيتقرا، كيتحلل الملف، كيتحل يشوف شنو كاين في الملف. انا ما قاريش، ايوا نشوف شنو كاين في الملف. واخا كاع الاول غلط، الثاني نقولوا غلط، ويجي الثالث الرابع والخامس وكل شيء غلطوا، ما يمكنش. علاش؟ كاين قانون، كاين قانون. عندي الوثائق صحاح في الملف، انا عندي الوثائق ديالي صحاح، ما فيهم لا تزوير لا والو. وينين تاع ولاد عمي كلشي مزور. انا كنقولها لكم ونعاودها، ناخذ المسؤولية نتاع هاد الشيء هذا. كلشي مزور في داك الملف هذاك والكذوب. جميمه ما كوبي اللي قالوا النصارى، الا ما لقات ما تلقاش تما، الا تحل داك الملف هذاك يكون فيه كلشي مزور. ما عنديش الارض، ما كنستافد، ما عندي حتى شي ارض كنستافد منها، ما عنديش. هو في فرنسا، هو سيدي كيفاش انا في فرنسا لاقاش انا ما عنديش الحق في بلادي؟ راه غادي نموت ونتدفن بلادي. وفين كنتي كتعرف جدك بعدا منين كان في الحياة؟ فين كنتي كتعرفو؟ والاحفاد ماشي غير انت اللي كاين، كاينين الناس 20 واحد كاين خلى جدي الله يرحمه، مازال واحد عمتي غادي حتى هي غادي تشهد لي في عمتي بنت جدي النيت تشهد في هذا الشيء هذا، ومستعده قالتها لي بالله هو هذا الشيء منكر. علاش؟ القانون يطبق على الجميع، واللي دار شي حاجة مزوره كيخصو يعاقب عليها. انا كنقول لاخاش هادشي بزاف، انا القلب ديالي غادي علاش القلب ديالي غادي تفرقع. حشومه حشومه حشومه. وهاد العواش هادو كنطلب الله عز وجل ما نسمحش لا في الدنيا لا ولا في الاخرة. هادشي اللي وقع ليا ما نسمحش. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الوثائق كيدويو، الوثائق لو كان ما كانش عندي الوثائق ما ندويش، ما نهضرش. عباد الله راه في كلشي. انا اللي خدمت هاد البلاد هادي، دار فيها البير، دار فيها الشجر، دار فيها باني فيها، دار فيها شريش، دار فيها كلشي. جيت باش القاضي يعطي حق ولد عمي باش نعطيه التعويضات. هذه مزيانه هذه. كيفاش يخرج الخبير؟ علاش الخبير؟ علاش؟ ياك دوينا، عيط استدعوني في المحكمة ودويت وهضرت هو، وعندي كل شيء موجود في الملف. انا كنظن ذاك الملف ما تحلش كاع واقيلا. اولا استدعوني في شهر في الاواخر نتاع ديسمبر واقيلا 2023. باش نقول لكم هاد l'histoire غادي فهمتي، راس نعاود لكم كيفاش طرا. ولد عمي هو اللي حط الدعوة ضدي انا على التعويضات. استدعتني المحكمه، حضرت، مشيت انا والمحاميه ديالي. مشينا، قال لك ولد عمي اللي حط الدعوه، قال لك ما جاتوش استدعاء، ما علموش بالله هو باش يحضر، ما علموش. حنا علمونا، هما ما علموش. كيفاش باش هذا ممكن؟ هذا ما جاش. كانت واحد المحاميه نائبه عليه جات تما، هي اللي قالت لنا بالله هو راه ما غاديش يجي، وراه حقاش راه ما توصلوش باستدعاء. واش هادشي ممكن؟ انا كنظن كان شي حاجة تما. كنقول داك السيد اللي كان غادي، القاضي اللي كان غادي يدوز داك النهار، انا كنظن على رقبتي انا كنقولها، الا هو ماشي هو اللي بغاو. خدينا، عطاونا rendez-vous اخر. خديت انا مشيت انا والمحامي ديالي، مشينا هزينا استدعاء وخديت الخبير، ماشي الخبير، المفوض القضائي. خلصت المفوض القضائي باش يدي لهم استدعاء حتى للدار. انا اللي ديتو حتى للدار باش يحط لهم استدعاء، ودا الاستدعاء للمحامي ديالهم باش ما يقولوش بالله هو ما علاش هادشي هذا كامل؟ علاش؟ راه فوضى، انا عندي فوضى هادشي هذا، فوضى، نط الفوضى. علاش؟ والقانون باين، علاش بقاو يتجرجروا فيا انا هكذا؟ حشومه، حرام عليكم هاد العواشر. انا دعيتكم الله في هاد العواشر هذا، اللي دار لي شي حاجة ما نسمحلوش عند الله. كانوا الناس كيقولوا لي الا ما عطاوكش الحق ديالك هنايا راه ربي غادي يعطيك حقك. ايه ها، حسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الله ونعم الوكيل. ندعي اللي هما عند الله، اللي تكرفص عليا ما نسمحلوش. علاش؟ كيفاش؟ هادشي باش جيت اليوم باش نقول لكم زعما كيفاش الحاجة مازال ما كاين والو. داكشي باش نجي باش ندير هاد الفيديو هذا باش نشكركم على الدعم ديالكم وعلى جميع داكشي اللي درتو عليا انا، فهمتي؟ تفجيتو عليا، فهمتي؟ والله الا بكيت و كنقول بالله هو شوف سبحان الله الناس، شوف القصة ديالي جرحاتهم. كنشكركم بزاف وعواشركم مبروكه، والله يعاونك، الله يسهل عليكم. اللي قال شي حاجة مزيانه الله يعاونو، الله يعاونكم. اللي قال خايبة الله يعاونكم. ما غاديش فهمتي؟ اللي قال بينو، اللي قال شي حاجة خايبة عليا ولا شي حاجة، فهمتي؟ بالله دعيتو الله سبحانه، دعيتو الله. هادشي اللي بغيت نقول لكم، وسمحوا لي على الى تقلقت ودير هادشي زعما كيزعج. هادشي هذا راه بلا خاطري، هادشي هذا راه ما سبحان الله، سبحان الله. شكرا لكم اخاي، تصبحوا على خير وعواشركم مبروكه، رمضان كريم، تعيدوا الله يدخلوا علينا بالصحة والهنا، وهذا شهر ديال الغفران، شهر القرآن، شهر انزل فيه القرآن. الله يعاون الجميع، الله يعاون الجميع، الله يعاون الجميع. هادشي اللي بغيت نقول لكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله يعاونكم.